بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم على حاجه مش معتاده قوي ان احنا بنتكلم فيها. هنتكلم على ادويه الحموضه والارتجاع. الحقيقه انا دايما من اول ما عملت القناه دي وانا عندي خط انا ماشي عليه. انا الادويه ما بتكلمش عليها لان الادويه هي مكانها العياده، وانا مؤمن ان مفيش حاجه اسمها علاج عن طريق الانترنت او عن طريق البعد. لازم الواحد يكشف على المريض ويكتب له العلاج. لكن ايه النهارده اللي خلاني اتكلم على ادويه الحموضه والارتجاع؟ لان الحقيقه الادويه دي هي من اكتر الادويه استخداما، والادويه دي مفيش بيت بيخلى منها، لدرجه ان هم يعني في بعض منها بيقولوا عليها اوفر كاونتر ميديكيشن. يعني ايه؟ ادويه تقدر تروح تصرفها من الصيدليه من غير روشته، لدرجه ان بعضها ممكن يكون موجود في السوبر ماركت. هتكلم انا هقول ايه انواع الادويه دي، وهقول ايه نستعملها في امتى، وهقول ايه المحظورات من استخدام الادويه دي، ومن الناس اللي ما يستعملوهاش، وايه الاعراض الجانبيه اللي ممكن تصيبك. هتتابع كل ده ولكن بعد الفاصل. الحقيقة هنقسم أدوية الحموضة إلى كذا مجموعة. أول مجموعة هي الأدوية اللي بتعادل الحموضة بتاعة المعدة. يعني إيه؟ تبقى أدوية قلوية، تعرف القلوي دايما يعادل الحامض، فأدوية قلوية بتعادل الحموضة بتاعة المعدة. وفي أدوية بتعمل زي طبقة عازلة ما بين الحموضة وما بين صمام المريء، فده بيحسن اعراض الحموضه وبيحسن اعراض الارتجاع. النوعيه الثالثه من الادويه هي ادويه بتقلل الحموضه بتاعه المعده. طيب تعالوا ناخد كده مجموعه ونتكلم عليها. اول مجموعه الادويه اللي بتعادل حموضه المعده، ودي شهيره جدا، واشهرهم دواء زي الميوكوجيل، دواء زي المالوكس بلس. الادويه دي بتحتوي او المالوكس او مالوكس بلس. اقول لكم ايه الفرق ما بين الاثنين. طيب نتكلم الاول عن الميوكوجيل. الميوكوجيل ده عباره عن كالسيوم كربونات وصوديوم بايكربونات، دي زي ما قلنا مواد قلويه بتعادل حموضه المعده. اما المالوكس فهو الومنيوم هيدروكسيد، نفس الكلام بيعادل حموضه المعده. وايه الفرق بين المالوكس والمالوكس بلس؟ المالوكس بلس مع حاجه اسمها سايموسيكون، ده عشان خاطر الانتفاخ والغازات. امتى استعمل الادويه دي؟ تستعملها لما حضرتك تبقى عندك نسبة ارتجاع بسيطة، أو جالك حموضة بعد ما أكلت أكلة تقيلة. ممكن تستعمل الأدوية دي، ميزتها إنها بتدي إفكت سريع في وقتها، يعني في وقتها على طول بتضيع إحساس الحموضة والحرقان. وأنت لو حاسس كمان مع الحموضة دي حاسس بانتفاخ، ممكن تستعمل المالوكس بلس عشان فيه مادة السايموسيكون. عيب الأدوية دي ما تنفعش تستعملها بشكل ريجولار مستمر، يعني 3 مرات في يوم 4 مرات في يوم مده طويله، ليها برضو اعراض جانبيه. ممكن تسبب ايه؟ ممكن تعمل لك شويه امساك، بالذات لو انت اساسا عندك امساك فتزود معاك الامساك. الحقيقه غير مستحبه خالص في الناس اللي عندهم احتباس في السوائل في الجسم، زي المرضى بتوع مريض تليف الكبد، مريض اللي عنده فشل في عضله القلب، المريض اللي عنده ضغط دم عالي، الناس اللي عندهم فشل كلوي. الناس دول كلهم الادويه دي مش مستحبه ليهم، لانها هتزود من احتباس السوائل وتبقى مضره جدا بالنسبه لهم. طيب نخش على النوع الثاني من الادويه، اللي هي الادويه اللي بتعمل عازل، طبقه عازله فوق بيسموه بحيره الحمض، فبتعزل الحمض عن الصمام المريء السفلي. واشهرهم هو دواء اسمه الجافيسكون. والجافيسكون في منه تركيبتين مشهورين قوي، الجافيسكون العادي والجافيسكون ادفانس. طيب يبقى اذا الدواء ده بيشتغل بطريقتين. نمره واحد بيعادل الحموضه لان هو في ماده قلويه فبتعادل الحموضه. تاني حاجه ماده الالجينيت دي هي ماده رغويه بتعمل طبقه عازله ما بين الحمض وما بين صمام المريء السفلي، فبالتالي تبقى مفيده جدا في حالات الارتجاع، بالذات لو انت اكلت اكله دسمه، بالذات بالليل وتعشيت عشاء تقيل
وحاسس ان انت بتبتدي عايز حاجه سريعه، ممكن تستعمل قوي الجافيسكون ادفانس ده، يعمل طبقه عازله ما بينها وما بين المريء، فالحرقان اللي انت بتحسه، حرقه الصدر اللي انت بتحسها نتيجه الارتجاع دي ما تحسهاش لو استعملت الجافيسكون. طيب ايه الفرق بين الجافيسكون والجافيسكون ادفانس؟ الفرق الرئيسي ان الدبل دوز. يعني ايه؟ يعني الماده اللي هو الالجينيت دي بكميه دبل، كميه مضاعفه في الجافيسكون ادفانس. فطبعا اللي هو ما بيرتاحش على الجافيسكون العادي ممكن يستعمل الجافيسكون ادفانس. تعالوا بقى ننقل الادويه اللي بتقلل حموضه المعده. والادويه ديت اول دواء ظهر فيها وهو دواء شهير جدا وياما الناس خدته في القرن الاوائل او القرن الماضي، كان دواء زنتاك. الزنتاك ده حقيقه اسمه H2 بلوكر. H2 بلوكر ان هو بيشتغل على الخلايا اللي بتفرز الحامض، وفي الخلايا دي بيبقى فيها مستقبلات، حاجه اسمها مستقبلات الهستامين رقم 2. ما بيشتغل عليها بيقفل المستقبلات دي فبيقلل من حموضه المعده. الدواء ده طبعا اول ما طلع كان صيحه جامده جدا، وكان طبعا الناس كانت مبسوطه بيه جدا. الدواء ده ميزته ايه؟ بيقلل الحموضه. هل اقدر استعمله في علاج مثلا قرحه المعده؟ هل اقدر استعمله كعلاج مزمن لارتجاع المريء؟ لا، انا ممكن استعمله بس كعلاج مساعد. يعني ايه؟ لو انا عندي مثلا حرقان او حموضه دلوقتي ممكن اخد لي قرص زنتاك سواء فوار او عادي، او في الناس اللي هم بيجي لهم ارتجاع مريء ليلي ممكن اخد جرعه قبل النوم. ده تبقى مفيده قوي في الناس اللي عندهم ارتجاع مريء بيجي لهم بالليل يصحيهم من النوم بشرقه وحموضه وحرقان وكده. طيب عيبه ايه الدواء ده؟ ليه ما اقدرش استعمله مده طويله؟ طب ما هو دواء حلو اهو بيقلل الحموضه وتمام، ليه انا ما اقدرش استعمله مده طويله؟ لان الحقيقه وجدوا ان هو في حاجه اسمها بتحصل معاه اسمها التاكيفيلاكسس. يعني ايه تاكيفيلاكسس؟ يعني المفعول بتاعه بيقل مع الوقت. يعني انت ممكن تاخد اول حبايه زنتاك بس انت زي الفل والدنيا حلوه قوي، تاني يوم ماشي، تالت يوم يبتدي الافكت يقل بالتدريج لغايه ما تاخد الحبايه ما تعملكش اي استجابه. بعد بقى كده ظهر الادويه اللي بنقول عليها البروتون بامب، اللي هي اشهرهم طبعا هنقول اسماء شهيره، طبعا في منهم ادويه كتيره قوي، بس اقول الادويه اللي هي هتلاقيها في كل البلاد. الناس بيتابعوني ناس من موريتانيا لغايه الخليج العربي، فهقول الاسامي اللي هي هتلاقيها في كل البلدان زي النيكسيوم او الكونترلوك. الادويه دي هي بتشتغل على البامب، هي بتشتغل على المضخه الرئيسيه بتاعه الحامض في المعده، فبتقلل نسبه الحموضه بشكل كبير. الادويه دي الحقيقه ميزتها ان انت ممكن تستعملها مدى الحياه بدون اي مشاكل. اتقال بعض الحاجات انها ممكن تاثر على العظم ويحصل كسر في عظمه الحوض، الكلام ده كله لم يثبت علميا. قالوا انها ممكن تاثر على الكلى، الكلام ده لم يثبت علميا. من الحاجات المهمه قوي في الادويه دي لازم تعرف ان ما ينفعش تاخدها بعد الاكل. الادويه دي عشان تشتغل والافكت بتاعها يبقى كويس لازم تاخدها قبل الاكل بنص ساعه، لان في بعض الناس عندهم طبعا احنا بنستعملهم طبعا الادويه دي في 3 حاجات عشان نبقى عارفين. بنستعملهم في علاج الارتجاع، بنستعملهم في علاج القرحه سواء المعده او الاثنى عشر، وبنستعملها كجزء من علاج جرثومه المعده. فدي الادويه بتاعتنا الاساسيه اللي احنا بنستخدمها. طيب في نقطه ثانيه مهمه، ايه الاعراض الجانبيه اللي ممكن تجيني من استعمال الادويه دي مدى الحياه؟ بص، الاعراض الجانبيه بسيطه. ممكن بعض الناس بيجي لهم نقص فيتامين B12، بعض الناس ممكن يجي لهم اسهال، بعض الناس ممكن في انتفاخ وغازات شويه نتيجه تقليل الحموضه ويخلي البكتيريا اللي بتاعت الامعاء تنشط شويه. بس الكلام ده كله زي ما احنا بنقول ايه، نقدر نتحكم فيه بشويه علاجات بشويه تظبيط والامور بتمشي كويس. من النقط المهمه قوي برضو في الادويه دي ان انا ما ينفعش اوقفها مره واحده. يعني ساعات مثلا مريض ومدينه كورس مثلا العلاج قرحه مثلا، فيجي المريض يوقف الدواء مره واحده، او المريض عنده ارتجاع بسيط ويقوم موقف الدواء مره واحده. ايه اللي بيحصل؟ بيحصل حاجه اسمها ايه؟ ريباوند هايبر اسيديتي. يعني ايه؟ بيحصل زياده مفاجئه وسريعه في نسبه الحامض، فالعيان بعد ما يوقف الدواء يجي تاني يوم يقول لك يا دكتور انا صدري مولع نار، حموضه رهيبه. قول له انت وقفت الدواء؟ يقول لي ما انت كاتب لي شهرين بس. اقول له لا، انا قلت لك شهرين وترجع لي، مش شهرين وتوقف العلاج. فمهم قوي ان الدواء ده يبتدي يتوقف بالتدريج. احنا ممكن ساعتها بنقلل الجرعه لجرعه اقل ونمشي تدريجيا لغايه ما نوقفه بشكل تدريجي، بحيث ان ما يحصلش الزياده في الحموضه اللي بتحصل دي بعد ما نوقف الادويه دي. طيب هل حصل تطور في الادويه دي؟ هل فيها ادويه جديده ظهرت؟ يعني مش جديده قوي،
الكلام ده ظهر بقاله حوالي 3 سنين تقريبا، اللي هي الادويه بروتون بامب برضو، بس طولت المفعول. الادويه القديمه اللي هي الكنترولوك والنيكسيوم وما شابه كان فيها عيب انها بتستمر لمده 16 ساعه بس الافكت بتاعها. الادويه الجديده زيها مثلا زي الديكسلاند، الحاجات المشهوره جدا، ده ميزته ان هو بيستمر المفعول بتاعه لمده 24 ساعه. فحضرتك بالذات مفيده قوي للناس اللي بيجي لهم ارتجاع مريء بالليل، دول لما ياخدوا الحبايه الصبح يفضل الافكت بتاعها وتاثيرها يكفر ال 24 ساعه، فالمريض ده ما يحسش بحموضه وهو نايم بالليل. اتمنى ان انا اكون غطيت بشكل كويس الادويه بتاعت الحموضه وارتجاع المريء. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتم من الفيديو ده. طبعا لو عجبكم اتمنى تعملوا لايك وتشاركوه مع اصدقائكم سواء على الفيسبوك او على الواتساب. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.